الا صاحبي سنت يا كان واخا الحسين ام رشيد سنت. حسين أم رشيد فنان أمازيغي معروف. المهم اغلبية جرب الذكاء الاصطناعي كوين الطريقة اللي تجرب ثاني كي تجربها، ولكن كي تزرغ ما يسنخت مازيغت. المهم هذا نسقسم. السلام عليكم. عليكم السلام. يسن چطوری؟ خوبی؟ يسن تمازيغت؟ خدا رو شکر. آره، زبون امازیغی یکی از قدیمی ترین زبونا توی منطقه شمال آفریقاست. این وصبر زبون با فرهنگ صبر وا الباكوره، صبر بلاتي. ها شوف دابا انت كتعرف الامازيغية؟ من میتونم چند کلمه و عبارت رو به امازیغ شوف بگم. تحدث. شوف واش كتهضر بالدارجة المغربية؟ واخا محمد، غادي نجرب نهضر شوية بالدارجة. هكاك كدير الدارجة. معك. الحمد لله، ولكن بلاتي الدارجة المغربية كتعرف الامازيغية؟ شوية ديال الأمازيغية، واخا ولكن ماشي بزاف. واخا نجربوا معاك. العفو. واخا نجربوا معاك. دابا الا بغيت نقول لشي واحد دخل، شنو هي بالامازيغيه؟ إلا بغيتي تقول لشي واحد دخل بالأمازيغية، تقدر تقول أدخل. اوه جربها. اوه يا واو هارتك دوك. واخا بلاتي. الا بغيت نقول ليه بغيت قهوة. إلا بغيتي تقول بغيت قهوة بالأمازيغية، تقدر تقول أريد تاي. دابا انزختها. غادي تعجبك بصحتك. إلا بغيتي شي جملة أخرى أنا هنا. اوه يا ورد سنتي، والو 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 والو، حقا بارتين تفيت. ضحكتك زوينة محمد. اسكوا واش نزيدك شي؟ واخا. شريف، واش شريف قول لي دابا الا بغيت نشد طاكسي اش غنقول ليه بالامازيغيه؟ إلا بغيتي تسير طاكسي، تقدر تقول أريد طاكسي. جربها زوينة. ريت طاكسي. يا صافي. يا ولا واه. مسكين، ولا مسكين الساعة. والامازيغيه راه زوينة صاحبي. بصح الأمازيغية لغة زوينة وغنية. ولكن وأنا فرحان. بلاتي قول لي، الفنان الامازيغ شكون اللي كتعرف فيهم؟ ماشي بزاف كنعرف على الفنانين الأمازيغ. يلا قول شي واحد. ولكن كاين للأسف ما نقدرش نعطيك أسامي الفنانين. وايلا صاحبي سور السنتيات كان واخا الحسين ام رشيد سنت. حسين أم رشيد فنان أمازيغي معروف، خصوصا في الموسيقى التقليدية الأمازيغية. هو من الأصوات المميزة في هذا اللون الفني. إما صالح شرف الباشا. لي نذكرو. إما صالح الباشا. ولا السنة خير هاد والو والو هان والو على الهضرة الخاوية هانوري السنية تيشمع.